كوكو لي في مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم نوفيل فيديو اللي هي مي ديرني زاشا تاع لا فيسيل. هاد الخطره ماشيش بزاف بارابور لا ديرنيير فوا. يا دي موا وين نلقى روحي شريت بزاف لا فيسيل، ويا دي موا اللي ما نلقاش روحي شريت بزاف بارابور البيدجي. صدق كنت تاني شريت كوسميتيك وشريت البنسي وكلشي تاع حاجه. سي بور سا بوتيتر ماشيش الخطره بزاف. بغيت نبارطاجي معاكم باسكو يا دي تروك لي على بالي راهم طوندونس والناس تحوس عليهم. او موا هكا نقول لكم شحال شريتهم لي بري وين شريتهم لي ماغازا. ما نطولش عليكم الهضره لي في نبدا نوريكم. لو بروميي ماغازان اللي شريت عليه سي ماغازان سكري ميزون. ماغازان سكري ميزون تاع ماغازان اللي جا في مالافال. حنا هذاك الطريق نعرفوها طريق البي. هو لاصق مع سيبيريت بلو بلون. اللي ما يعرفش مالافال اكزاكتومون يقد يحكم طاكسي وتقول له ديني عند مالافال عند بلو بلون. هو جوست معاه في طريق وحده، صدق هو وبلو بلون جاي في طريق وحده، ماشي لاصق نيشان مي زعما هذيك الطريق ماشي بيناتهم بزاف، صدق بينه وبين بلو بلون ماشي بزاف. هذه حاجه الاولى. وحاجه الزوجه لو ماغازان سكري ميزون ما يبيعش كو لا فيسيل، يبيع لا فيسيل، يبيع ديكو انتيريور، يبيع بور لي زونفون ديكو تاع لا شامبر تاع لي زونفون. المهم سا دو بان تاني يا بوكو تروك. دايوغ هنا حاط اسباس كويزين، اسباس انفون، اسباس سا دو بان، الكتروميناجي، يبيع بزاف. فوالا. اي كونسيرنون لي بري، لو بري لي بلوز اون موان شير، صدير ماشي رخيص ماشي داك الرخيص اللي ولفناه لقاوها في بلاد جديده. مي لي تروك اللي بيهم ماشي لي تروك اللي تلقايهم في بلاد جديده، صدق لا فيسيل تاع سا دو بان تاع لو صالون لي كادر لو ديكو هادو ما غاش تلقايهم في بلاد جديده. صدق سا نوتر موديل و نوتر بري. هذه غير باش نقول لكم. و افون دو كومونسي باش نقول لكم شريت وشحال شريت، بغيت نقول une petite هكا entre guillemets une petite remarque. اللي في لا بروميير فيديو اللي درت على فيسيل بوكو تي عطاوني واحد الكومونتير entre parenthèses un peu négatif. قالوا لي ما شريتيش نتيا، راك تهضري بزاف على هاد لو ماغازان ماشي سكري ميزون. ماغازان اللي هضرت عليه في لا بروميير فيديو تاعي لا فيسيل اللي شريتها. راك تهضري على الماغازان سيغمون تخلصك، سيغمون عطاهم لك غراتوي، سيغمون نو. انا كلشي نشريه وحدي tout simplement. Premièrement parce que je suis toute nouvelle, je suis une nouvelle youtubeuse. مازال ما وليت يوتيوبرز تاع اللي عيط لي ماغازان يقول لي فيلمي لي ونعطيك. هذه سا سي سيغ. حاجه الاولى. وحاجه الزوجه انايا لو بوت تاعي سي دو بارطاجي اي فو دوني لي كوردوني تاع لي ماغازان باش الناس اللي بحالها وتبغي ان موديل عجبها وما عرفتش تشري او موا لوغا اون ايدي على لوندروا ولا لو ماغازان اللي تشري عليه. هذه حاجه زوجه. والحاجه الثالثه لي ماغازان انا نروح عندهم سي دي ماغازان كي سون كوني ا اورون. الحاجه الاولى عندهم لا كليونتيل و ils ont pas besoin. عندهم كونت فيسبوك وعندهم كونت انستغرام، ils ont pas besoin باش نجي انا فيلمي لهم. كيما ماغازان باسخيل اللي جا في بلاطو، نهار اللي رحت عنده وشريت قلت له بايا غير فيلمي باش نوري الصوالح اللي كاين عندك في الماغازان باش نبارطاجي مع لي في الانستغرام. قال لي نو مدام انا عندي كونت فيسبوك، سي فو فولي بارطاجي لو كونت تاعي اوكي، مي باش بارطاجي لي فيديو لا باش بور فو دير بلي ماشي كيما كنتو متخيلينها. هذا ما كان جو فيرم الجيمي تاعي غير باش نقول لكم بلي هذيك تاع راهم يخلصوك راك تي غراتوي نو. دايوغ ها هو لي تيكي مالوغوزمون الاخرين ما عطاونيش لي تيكي، مي كيما سكري ميزون ها هو لي تيكي بلي شريت عليه. نبدا لكم بالصوالح اللي شريتهم. وديزولي قطعت عليكم الهضره باسكو يافي بوكو دو كومونتير على هاد الهضره تاع راكي ما كيش تشري نمدولك. صديق امبوسيبل ندخل على الحانوت نقول له مد لي هذا ان سوبلا انا شريتها اون بوا. كان عندي واحد اون تيسو وغسل لي وعجبني هذا اون بوا كنت نحلها لكم. شريته ماشي غالي عند سكري ميزون وما شفتش ايا تعجبني. شوف كي شباب جاي ديسان تاع بواسون وجاي رون، كاين كاري وكاين رون ولي ديسان كاين بليزيور. كاين كيما انا عجبني بواسون، كاين
كاين بابيون، كاين بليزيور، كاين فوي، كاين بزاف. ولو بري ماشي كاع غالي، 16160 دينار. 16000 سي ريان، سادير واش باب، سادير في الحطه يجي شباب. هذا بور لو بروميي ارتيكل اللي شريته. لو دوزيام ارتيكل اللي شريته، شريت هادو لي سادير لي بروش لي بيك بور فيغ لي بروشيت. انا غادي نديرهم سبيسيالمون بور لي فروي، لي بروشيت تاع لي فروي ولا اوتر شوز، مي بوكو بلوس عجبوني سي لي كور صالو، لي كور شابين بحال لكم وحده تشوفوها. نشوفوا شابين بزاف، عجبوني لي كولور تاني شابين. دوماج شريتهم مور سا فالونطا، مي معليش عجبوني. نورمالمون فيهم 100، ما باليش ما كاتبينش على كونتيتي، مي بالي فيهم يا 50 يا 100. باين بزاف. نوريكم لي كولور اللي فيهم باش راها تبان. شويه فلو، مي فيها جون، فيها الغوز، نوريكم، فيها الغوج، فيها بريس كاع لي كولور لي في. نجبد لكم شويه باش تشوفوا. كاين بليزيور تاني موتيف، كاين بليزيور موتيف. انا عجبني لو كور. هنا ماش تبان ماغريسا، راه شويه فلو. مهم لو بري تاعها سي 160 دينار. لا ماشي 160 دينار، هذاك الاخر السوبلا 160 دينار، سي 170 دينار، 17000. عجبوني، لقيتهم بارتو، مي هذا الموتيف تاع لو كور ما شفتهش، الوغ انا بيه هديتها عليهم. ها هي لا. و تروازيام اللي شريته، باش شريت 3 صوالح ما شفت عليهم بزاف. لو تروازيام ارتيكل اللي شريته سي ان سالاديي، عجبني. نوريكم هذا هو، شو كي شباب لي في تو بلون وشباب. لا فورم تاعها شابه، جاي اوفال. لو بري تاعها سي 68680 دينار، ماشي غالي. بالنسبه لي 60 باسكو الاخرين تاع هذا اون بورسلان، الاخرين تاع هذيك لا مارك نسيتها، يعني نوتر مارك تاني يبيعوا 50000. ماشي تالتم، ماشي تالتم كيما هاكا، ماشي شابين. قلت انا نزيد عليها ونشري وحده مليحه صلاديه نسحقه. هادو بور لي زارتيكل اللي شريتهم من عند سكري ميزون. دوك نوريكم لي زارتيكل اللي شريتهم عند باسخيل، ماغازان باسخيل اللي جاي في بلاطو. ومن بعد نوريكم لي دوطخ برودوي، دوطخ ارتيكل اللي شريتهم من عند حامي ديكو. دوك نبداكم بالماغازان باسخيل فيسيل. لا باسخيل فيسيل اللي جاي في بلاطو، ماشي شتاني عليه بوكو تخيك، مي حشيت عليه حاجه اللي شابه على بالي بزاف. راها طوندونس وبزاف راهم يحوسوا يشروها، ولا بزاف شراوها تالمون راها تري طوندونس. سي هذا لو كيت اللي راهم شوفوا بزاف في الانستغرام، شوفوا بزاف في فيسبوك، اللي يجي بيه نوريكم، يجي بيه لاسيت تاعه كويير. ها ولا لو شوب جاي فيه هنايا لي ليفر اون روج، وهنايا لي ليفر اون دوري وكابين ميس، بليس لاسيت تاني سيتادير لو سوطاس، جوغ سوطاس. وتقدري ديري فيها ميم تقدري ديري فيها ميم هكا الكاطو، سيتادير اكومباني هكا لي غاليت ولا. المهم تشربي قهوه تحطي معاها تخونش تاع كاطو وبليس لا كويير. هذا لقيته عند لا باسخيل فيسيل اللي جاي في بلاطو، اللي جاي اون فاس اوتيل هنا كيما قلت لكم. لو بري تاعها سي 1000 دينار، 100000 دينار، 100000. كو لي زوطخ موديل اللي خرجوا سي اونتر 1500 1400 حتى 1800، هو 1000 دينار. شوف كي شباب لي في، تعرفوا بزاف بلي نموت على لا كولور الغوز. نورمالمون في لا فيديو الاولى قلت لكم بلي نبغي توت كي غوز. هذا بور لارتيكل الاول اللي شريته عند ماغازان لا باسخيل، وهذا هو اللي كاع شفته غالي، واخا شفتهمش غاليين. هذا هو زعما اللي عجبني. ثاني شريت ليا وانا شريت ليا وراجلي دي شوب هكا، كنت باغي تاع مسيو مادام ما جبرتهمش عنده، كانوا عنده لا ديرنيير فوا مي عاود وليت ما لقيتهمش. سي 150 دينار الواحد، 15000.
ما يبيعوش انصامبل، سدير انا ديت ان بلون ان نوار، قلت هذه هي لو نوار للمسيو، لو بلون لمدام، دايرين 100 و 100 سدير سي دي شا، وهنا دايرين جود نايت 300 دينار لي دو 30000 في زوج. تاني شريت هادي، كانت خاصني وحده تاع زداج اونفير مي ما جبرتش عندها، قلت معليش نشريتها اون بلاستيك. هادي باش ندير فيها الدهان لو بور، باسكو دي فوا نشري ماشي مارغارين، ماشي صول ومارغارين، لا هذاك تاع الطياب. راني نشري دي فوا كيجي في خاطري لو بور هذاك اتارتيني اللي يجي كيما تاع بكري، اللي يجي هكا دي مورسو، ونبغي نصدق نحطه مي ما لقيتش. كنت نحوس على وحده اونفير مي ما جبرتش، لقيت هذا اون بلاستيك، كنت ما عندش نشريها لو طون اللي نجبر اونفير، شريتها 200 دينار. فاصون قد نستعملها بور بوكو تشوز، انا ديتها على جال لو بور 200 دينار. تاني عجبوني لي سيت دي طاب، ما لقيتش عندها 6، لقيت عندها غير 2، قال لي ما كملولي، من نعاود نولي عندها نشري. هادو لي سيت دي طاب سي 150 دينار الواحد، سادير لي دو 300 دينار 30000. هاهلا كاين كبار وكاين صغار، انا شريت الصغار، كاين كبار عليهم، انا شريت الصغار لي دو 300 دينار 30000. اي تاني شريت هادو بور لي صوص، سادير من نحطي حاجه وتحطي معاها صوص، سي 50 دينار الواحد، لي 200 دينار 10000. هذا ما كان لي فيه من عند باسخيل، هذا ما شريت. دروك غنوريكم شريتهم من عند دي ماغازا اخرين، من نسيت لي نوم تاعهم، سي كنت دو باساج، وكان كنت باغي نشري لي زاسيت اون اردواز، بغيت نشري لي زاسيت اون اردواز وما لقيتهمش، ما تلقايهمش بارتو، ماهمش مازال ما دخلوهم غاية، سيتر مازال ما تلقايهم ديسپونيبل. الوغ عجبني هذا في سو فورم دو كيك، شريته 27260 دينار من عند ماغازان في الياسمين. لو مالور كو شريت غير واحد وبغيت نشري دوزيام ما لقيتش في هاد لا فورم، بغيت نشري دو في هاد لا فورم، انا بوكو بليس باش ندير فيهم لي ديسير مي ما جبرتش. اي تاني كاينه حاجه نقولها لكم، راهم كاين دو بري ولا دو كاليتي جو سي با، مي انا لقيت دي زاسيت اون اردواز 30000 50000 سادير 500 دينار 300 دينار، كو تاني لقيت عند نوتر ماغازان يبيع فيهم 700 دينار 1200 1300. جو سي با اسكو سي دو مارك ديفيرون ولا هو يبيعهم غالي. توت فاصون انا هذا شريته 27000 وما لقيتش هاد دوزيام، كنحوس على سادير ميم موديل ما لقيتش، وشريت دو عود اخرين بور تاني توجور اون اردواز، مي ان اوتر ماغازان ماشي عند لو ميم ماغازان، اوتر ماغازان شريتهم 300 دينار الواحد. راهم تري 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 طوندونس، لاردواز راه طوندونس، راه كي دخلوا ماهمش كاينين بزاف. 300 دينار سي لي دو جاوني 600 دينار. هادو بور لي تروك دوك نوري لكم شريت عند حامي ديكو، ماشي عندها بزاف، بقاو لي سادير لي زارتيكل اللي شريت عند حامي ديكو. من عند حامي ديكو لي فيه شي دو زارتيكل. لو بروميير ارتيكل اللي شريته عليه سي دي زاتاش سيرفييت اللي راهم طوندونس تاني هما عجبوني، نوريكم هامالا. انا شريتهم في الارجون وكاين في الدوغي وكاين دوطخ موديل، كاين بليزيور موديل، انا هذا الموديل اللي عجبني. لو بري تاعه سي 800 دينار 80000. جو بونس لي بري ماشي غاليين عنده، سون با شير، ميم ايور لقيتهم هاد البري. كاين تاع 6 وكاين عود اخرين تاع اللي فيهم لي بيير كلشي، هادوك غاليين، مي هادو تاع 6 كاين يبيعوا بلا بير، سادير بالزوج بلا بير، هادوك سون بلو شير، مي انا هادو اللي لقيتهم سي 800 دينار، سادير ماشي غاليين. تاني شريت عليه اون فاز، كان خاصني اون فاز على باس، كنت جو شيرش اون فاز اون بورسلين مي ما لقيتهاش اون بورسلين، لقيتها اون فير تاع زداج وشريتها وماشي غاليه تاني 600 دينار. مليحه، يا بليزيور موديل، مي انا هاد الموديل اللي يعجبني، كاين دوك موديل كاين عراض كاين قصار، انا عجبتني هاد نوريها لكم. دايوغ اللي دايره فيها نوريها لكم، هذه هي تجي هكا، جيسبر كو راه تبالكم.
كيما قلت لكم لي في سي 600 دينار 60000. اي اون ديرني بغيت نوريكم اون بوتيت طابل ما شريتهاش انا، شات هذه ما بيل سور، عجبتني عندهم، كنت عندهم في الدار وعجبتني و جو فولي ان موديل كيفه. سي اون بوتيت طابل شراوها لي، باش غادي نبعد هكا باش تشوفوها. عجبتني، سي براتيك. و على باز انا بغيت وحده سبيسيال تاع اللي ندير في لو لي، اللي ديري فيها بيتي داج دافا هكا تبغي تشربي قهوه سورتو لو ويكاند، تبغي تشربي قهوتك ولا مي ما لقيتش. الوغ هذه بشتها عندهم عجبتني وشراو لي وحده سي 300 دينار ماشي غاليه. هذا ما كان لي فيه، هادو هما لي زارتيكل اللي شريتهم وهادو هما صوالح. جيسبر كو يعجبوكم او ما يوغا دي زيدي هكا بالك دي تروك تحوسوا عليهم ولا شفتوهم ما عرفتوش وين تلقاوهم. الوغ او ما قلت لكم لي زادريس لي زوندروا لي ماغازان. نقول لكم على بروشين ان شاء الله. تهلاو في رواحكم وتهلاو في الناس اللي عزيزين عليكم، وما تنساوش لي في ابوني على ماشين. سي لا بروميير فوا تدخلي لاشين تاعي وعجبتك لاشين، وثاني ابوني على مون كونت انستغرام اللي هو ديجا دي زيد، وما تسدوا لي جيم وتسدوا لي كومونتير، ونقول لكم باي باي على بروشين.